الأطفال عم يلعبوا مع بعض بالبستان، وقعت ليلي وتوسخ الفستان. شافتها الماما وزعلت منها كتير، وقالت لنا يلا بسرعة عالحمام. الأطفال عم يلعبوا مع بعض بالألوان، وقع بيبو الفرشاية وتوسخ المكان. شافته الماما وزعلت منه كتير، قالت له يلا بسرعة عالحمام. غسل كتير منيح حتى تصير نضيف، وترجع مثل الأول وتلبس لبس نضيف. الأطفال عم يشربوا مع بعضهم العصير، وقعت كاسة نعناع فستان الحرير. شافتها الماما وزعلت منها كتير، وقالت لها يلا بسرعة عالحمام. الأطفال عم ياكلوا سوا قدام البيت، مودي وقع أكلاته وتيابه صاروا زيت. شافته الماما وزعلت منه كتير، قالت له يلا بسرعة عالحمام. غسل كتير منيح حتى تصير نضيف، وترجع مثل الأول وتلبس لبس نضيف. حتى تصير نضيف وترجع مثل الأول وتلبس لبس نضيف. الأطفال عم يلعبوا مع بعض بالبستان، وقعت ليلي وتوسخ الفستان. شافتها الماما وزعلت منها كتير، وقالت لنا يلا بسرعة عالحمام. الأطفال عم يلعبوا مع بعض بالألوان، وقع بيبو الفرشاية وتوسخ المكان. شافته الماما وزعلت منه كتير، قالت له يلا بسرعة عالحمام. غسل كتير منيح حتى تصير نضيف، وترجع مثل الأول وتلبس لبس نضيف. الأطفال عم يشربوا مع بعضهم العصير، وقعت كاسة نعناع فستان الحرير. شافتها الماما وزعلت منها كتير، وقالت لها يلا بسرعة عالحمام. الأطفال عم ياكلوا سوا قدام البيت، مودي وقع أكلاته وتيابه صاروا زيت. شافته الماما وزعلت منه كتير، قالت له يلا بسرعة عالحمام. غسل كتير منيح حتى تصير نضيف، وترجع مثل الأول وتلبس لبس نضيف. حتى تصير نضيف وترجع مثل الأول وتلبس لبس نضيف. الأطفال عم يلعبوا مع بعض بالبستان، وقعت ليلي وتوسخ الفستان. شافتها الماما وزعلت منها كتير، وقالت لنا يلا بسرعة عالحمام. الأطفال عم يلعبوا مع بعض بالألوان، وقع بيبو الفرشاية وتوسخ المكان. شافته الماما وزعلت منه كتير، قالت له يلا بسرعة عالحمام. غسل كتير منيح حتى تصير نضيف، وترجع مثل الأول وتلبس لبس نضيف. الأطفال عم يشربوا مع بعضهم العصير، وقعت كاسة نعناع فستان الحرير. شافتها الماما وزعلت منها كتير، وقالت لها يلا بسرعة عالحمام. الأطفال عم ياكلوا سوا قدام البيت، مودي وقع أكلاته وتيابه صاروا زيت. شافته الماما وزعلت منه كتير، قالت له يلا بسرعة عالحمام. غسل كتير منيح حتى تصير نضيف، وترجع مثل الأول وتلبس لبس نضيف. حتى تصير نضيف وترجع مثل الأول وتلبس لبس نضيف.